مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض طبق فاخر جدا من مطبخنا العربي واللي بتشتهر فيه بلاد الشام، واللي هو كوسة باللبن أو الأبلمة أو مثل ما بيسموه شيخ المحشي. سبب تسميته بهالاسم كونه يعتبر من أفخم أنواع المحاشي على الإطلاق، نسبة لوجود اللحم الخالص بالحشوة ومن دون الرز. وبيقولوا إنه هالطبق من شدة فخامته كان يترقى صفر الملوك والسلاطين. ولهيك خلينا نشوف شو محتاج هالطبق الفخم من مكونات ومقادير. محتاجين كوسة، لحمة، لبن، حليب، كريمة، نشا، وأكيد الملح والبهارات. أول شي بطنجرة على النار بنحط معلقة كبيرة من السمن وبنضيف عليها بحدود 750 جرام من اللحمة أو 500 جرام. بنضل نقلب فيها لحتى تنشف ميتها. بمجرد ما نشفت المي بنضيف الملح، معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من البهارات، ورشة من الفلفل الأسود. منقلب كتير منيح وبنطفي تحتها وبنتركها لتبرد. بمجرد ما بردت معنا اللحمة مثل ما شايفين بنضيف عليها شوية صنوبر مقلي، واللي مو متوفر عنده الصنوبر ما في داعي، مجرد لحمة وبهارات. منقلب كتير منيح وهلأ منباشر بحشي الكوسة. طبعا الأبلمة محتاجة كوسة حجم صغير، وما منبالغ بحفرة، يعني منخلي فيها لبة، ما بنحفرها كتير. وبنحشيها باللحمة والصنوبر وبنعبيها، يعني بنكون كريمين بالحشوة. بنرصها كتير كويس حتى عند القلي ما تطلع اللحمة برا بهذا الشكل. وبعدين بننظف تمها وبنكمل لتخلص معنا كل الكمية. وهيك بعد ما خلصت كل الكوسيات بهالشكل بنباشر بقليون بزيت حامي، يعني بس مجرد ياخدوا لون حلو مو أكتر. وهلأ منباشر بتحضير اللبن. هون استخدمت بحدود الكيلية من اللبن. نحتاج معهم كوب من الحليب السائل، طبعا كلهم بحرارة الغرفة، وكوب من الكريمة السائلة كمان. ومنضيف عليهم كمان 3 معالق كبار من النشا. أنا هون نسيت صور أنا وعم بحط النشا. ومعلقة كبيرة من الملح. بنحرك على البارد كتير منيح لنحصل على خليط سلس وناعم. بعدين بنحط الطنجرة على النار ومنباشر بالتحريك المستمر، ما بنوقف أبدا حتى ما يفرط معنا اللبن. بنستمر بالتحريك لحتى نصل لهالمرحلة ويصير اللبن معنا سميك شوي مثل ما شايفين، بانتظار انه يغلي. طبعا هون النار بتكون فوق الوسط بشوي. وهلأ بمجرد ما غلى معنا اللبن مثل ما شايفين بنطفي تحته وبنشيله على جنب. بنجيب صحن التقديم وبنحط فيه الكوسايات اللي قليناهن، او فيكم بهالمرحلة تحطوا الكوسة مباشرة على اللبن، بس انا بحب فورا نحط الكوسة بصحن التقديم واسكب عليه اللبن اللي طبخناه بهالشكل. ونتأكد انه كل الكوسيات مغمورين باللبن، ومندخلهم بفرن حامي ومنتركها بالفرن من 20 ل 30 دقيقة. وكل فترة بنعملها تقليبة مثل ما شايفين لحتى نتأكد انه كل الكوسة مغمور باللبن وعم بيتبلغ فيه. ونفس الشي بتعملوا لو تركتوا الكوسيات على الطنجرة. طبعا اللبن بهالمرحلة بيكون على نار هادية مثل ما ملاحظين. استوت أكلتنا وهي طبقنا حاضر، ولاحظوا كيف البايركس نظيف ومرتب، يعني جاهز للتقديم على السفرة. وهي الطريقة عن جد تنفع كتير بالعزايم، خصوصا لما نكون عاملين أكتر من صنف. هلأ بعمل تقليبة للكوسيات حتى ما يكون وش الصحن ناشف. لاحظوا لون اللبن بجنن، أخذ هاللون الحلو المايل على الذهبي، واللي حصلنا عليه أكيد نتيجة قلي الكوسة. هلأ من الحشوة اللي زادت بنحط شوي على وش الصحن، بنزين فيه بهالشكل
ومشان هيك أنا قلت لكم ممكن تستخدموا 750 جرام من اللحمة بدل 500 لحتى تعملوا حساب زينة الوش. هلأ بنختم برشة من الفلفل الأسود الفريش، وبهيك طبقنا بيكون جاهز وحاضر للتقديم. وعلى الأكيد بنقدم معه رز بشعرية. شوفوا منظره شو بيشهي، ولاحظوا قوام اللبن كيف كريمي وانسيابي من دون أي تكتلات مثل ما شايفين. هلأ بدي فرجيكم كيف مرحلة السكب. حطيت زبدية رز بالنص وصبيت داير مدار الكوسة. شوفوا منظرهم شو حلو ولونهم أحلى. حجمهم كتير مناسب، لا كبار ولا صغار، هيك لازم يكونوا. وهلأ بنسحب الصحن شوي شوي. ملاحظين كيف الرز مفلفل وبشهي. وبالنسبة للكريمة فيكم تستغنوا عنها وتكتفوا بس بالحليب، بس هي بتعطي اللبن دسامة وقوام كريمي مثل ما لاحظتوا. وعملنا بفيديو الششبرك، واللي ما تابع الوصفة راح حط رابط الفيديو إن شاء الله بصندوق الوصف. وهلأ مثل ما ملاحظين بنزين بشوية صنوبر مقلي على الوش، وبنختم آخر شي برشة من الفلفل الأسود الفريش. بهالشكل. ومثل ما شايفين عن جد انه صحن فاخر وفخم، بيستحق انه يتقدم للملوك والسلاطين. وهلأ بدي فرجيكم قلب الكوسة من جوا. لاحظوا كيف الحشوة غنية، وهيك لازم تكون شايفين. ومثل ما قلت لكم ما لازم نجور بالحفر كتير، يعني لازم نترك لبة بالكوساية. شايفين لا رفيعة ولا سميكة. وهي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم وبتمنى انكم تجربوها وتستمتعوا فيها. ولا تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله ان شاء الله. باي باي.